كيبدا الفيلم بواحد خونا سميتو كايل، صاحبنا كان اليوم راجع من الدار وعيط لمرتو على ما بلي من هنا 10 دقايق غادي يكون في الدار. مرتو فرحات بزاف حيت خونا شحال ما جا للدار بحكم انه خدام في العسكر، ولكن بغى يتقطع الضو وغنضربو بلي كاين شي واحد معاه في الدار. خدنا جالسة كدوي معاه، الامور غادا مزيان، غير تجيب شي حاجة من الكوزينة ويخرج ليها. خونا ما كيتفاهمش، بدا بغى يتكرفس عليها، ختنا كتحاول تقاوم، طاح عليها التليفون وكايل كان كيسمع هادشي كله. ختنا كتحاول تعلق منه، ولكن خونا ما كيتفاهمش، خونا عنده التستوستيرون طالع بزاف. حيل هو غادي عند مرتو دار واحد الروينه خايبة في المدينة، صار اللي يجي فيه كيدخل فيه، الناس ضيع عليهم المشاريع ديالهم، دخل في مول الحوت. وداك خونا باقي ما بغاش يتفاهم مع ختنا، والو جبد عليها كاع الموس، هددها به. بدات كتهدن شوية، خونا بدا كيحاول يسر، ولكن وصل كايل في هذيك الوقيته. دخل للدار، سمع الصقيل وهو يضرب على مرتو ميته في واحد الحالة خايبة بزاف. صار خونا قتلها وتكرفس عليها موراها. قلت ليكم خونا ما عنده التيستو طالع، وكايل قدامه كيحاول يقاد لها حوايجها وكيبكي على زهرو المكعور. خرج لي خونا بغى يغيب، صاحبنا كان داير يدو داكشي علاش ما غيبش، ولكن مع شافو هو الشفار جراو تبعو طلع مع الطوبيس. خوتنا ديك الساعة بداو كيتشاموا الكراسن، وكايل كان واعر عليه بزاف. صاحبنا جبد واحد الموس ديال الخضرة يحيد به الحقره، ولكن ما دا منه الحق لا باطل. شدو طيحو من البوس وداز عليه واحد خونا بموطور هرس ليه يدو. البوليس ديك الساعة وصلوا لقاو الروينه شماك، مع شافو هو بوحدو اللي تم وقفوه ما خلاوه يدير حتى حركة. بقى يقول لهم بلي داك خونا قتل ليا مراتي قتل ليا مراتي، ولكن ما داواش فيه. ونهار الحكم غادي يكون داك الشفار تا هو تماك، ولكن ما غادي يطرى ليه والو. وهنا غنعرفوا بلي والدي عندهم شي منصب كبير وعندهم العاقه، وبينا خلصوا القاضي. خرج بدا كيستهزأ بكايل بزاف. صاحبنا شاف راسو ظلم بزاف، انتهز واحد فردي من عند واحد البوليسي قصدو عيط ليه ويخرطو مزيان، مورا صيفط ليه واحد الراس صيفط ليه سرحناه في الاخرة، ولكن مورا حكموا عليه بالسجن المؤبد. المهم صاحبنا صيفطو لواحد من اخطر السجون الروسية، وفي الطريق غيبان لينا ما كاعي ما والو، بالعكس فرحان بالشي اللي دار حيت قدر ياخذ الحق ديال مرتو. دخلو تماك ومن الدخلة عرف بلي ما يمكنش ليه يهرب من هاد الحبس، ترى بين حارس وحارس كاين حارس. وتاكد ملي شاف واحد خونا شدوه مرمدوه بالعصا باش حصلوه باغي يهرب. جا عندهم هذاك الحارس قال لهم القوانين، من موراها يدخلوا لهم يحيدوا لهم الاكسسوارات، حيدوا لهم كلشي. واحد البوليس بغى يحيد لك هذا الخاتم ديال الخطوبة ديالو، ولكن قال ليه الخاتم ديال الخطوبة ديالي بالرجوله خليه ليا. ما كيتفاهمش داك البوليس، شدو عطاه قتله ديال الكلاب وخدا ليه الخاتم ديالو. من موراها صيفطوهم يحلقوه، حيدوا لهم الشعر وداهم وضربوا واحد الدويشه مزيانه، صيفطوهم للغرف ديالهم. وكايل هو ناعس مع واحد الغوات في الليل، دار هو يلقى واحد خونا سميتو اندي هاز واحد خونا سميتو بيليك ومخرجينهم البوليس بجوج. دخلوهم بجوج لواحد البيت، وهنا غنعرفوا بلي ادي خلص البوليس باش يجيبوا ليه خونا يقصي ليه صافي راك فاهم. صاحبنا شدو بغى يحاول يتكرفس عليه، مني ما بغاش بدا كيسلخ فيه مزيان، عطاه قتله ديال الكلاب. من موراها صافي فهم ما تبقاش تحكر بزاف. المهم صاحبنا شاف هادشي كله، ولكن ما يقد يقول حتى حاجة. هو خارج ضرب على داك الدري بيليك كله وجهه مفرشاخ كيعراج راك فاهم علاش. المهم ما قدر عاوتاني يقول والو حيت الا قال شي حاجة غيشركوه معاه. وهما هابطين للساحه ضرب على داك اندي تا هو خارج من تماك. خونا غا شافو دار فيه واحد الحركة، نفس الحركة اللي كان دار الشفار فاش قتل ليه مرته. خونا غا شاف ديك الحركة بلا ما يحس ضربو بواحد الطرشه وتكاو ويبقاو مطايفين. كايل عنده ما يقول، ولكن حوكفوهم الحراس وهبطوه الانفرادي بالحكم ان هو اللي بدا المطايفه من الاول. داك الانفرادي يا صاحبي تسرح فيها رجلك ديال الكوكوط ديال الجيران، كانوا كيجيبوا ليه الماكلة، ولكن خونا ما كانش كيقصيها. خونا بدا كيفكر في حياته كيفاش تبدلات بين ليلة ونهار، وصافي قرر انه غادي ينتحر. ربط الحزام ديال اللبسه ديالو علقها فوق واحد الحديدة، ومنين نقد باش ينق راسو قطع داكشي. ما كيصحاب لك غادي يديروا لك سلعه نقية في الحوايج مالك هبيل. ملي شاف هاد البلان ما صدقش كيضرب راسو مع الحيط، يضرب راسو مع الحيط، ولكن ما ماتش. عرفتي هو اللي قلب على الموت ما لقاه. وهو كيقصد واحد الماكلة ما فيها ما يتكال، كان حدا واحد الحبيس كيدير بزاف ديال السطاح، وكان خونا ديما كيضرب واحد الدقات في الحيط باش يقول ليه يريح. ديك الساعات خرجوه من الانفرادي وداوه لواحد الحبس. هذا الحبس كان فيه واحد خونا سميتو 451، قالوا لي الا بغيتي نخرجوك من عنده غتعطيني واحد 500 دولار، حيت هاد خونا هذا اللي كيدخل معاه كيدوز 3 ايام كيقتلو. خونا ما دخل ما عبروش، طا بلاصتو وخدا واحد الكتاب وتكا بدا كيقراه. شاف بلي خونا الرجولة. والغد ليل بدات واحد المطايف. هاد المطايفه كانت بين العصابة ديال اندي والعصابه ديال واحد خونا واحد اخر سميتو ليبل، كانوا ديما كيكبتوها. المهم داك العزيز شنق على كايل في الحبس ديالو، خلاه تقرب يعقدهم. واش قال لي راسو؟ قال لي راسو يطلقو. علاش طلقو؟ ما تسولنيش ما عرفت علاش دار بحال هكا حتى ما عرفتش انا والله ما عارف وحتى واحد ما عارف وعمرنا غنعرفو، حيت الفيلم ما فيهش جزء ثاني. صافي يلا تبدا. مشاو يقصيو في المطعم ديك الماكلة ديال بالعاني. شوية ويجي عنده اندي بغى يكبشها معاه وتفليه الماكلة ديالو. كايل قال مع راسو ما غيدير ليه والو دابا، تجي باش وقيتو نشدو ندغمرو مزيان. غير الحبس كانت كتنظم فيه واحد اللعيبة سميتها سباركا. شنو هي؟ كيشدوا واحد جوج عندهم في الحسابات، كيدخلوهم يطايفوا وكيبقاو مطايفين حتى كيشدوا واحد تقتل الاخر. هادشي كان غير قانوني، ولكن دوك اللي كاينين في السجن، الرئيس والمدير والبوليس، كانوا كيديروا هادشي وكيقمروا عليهم، بحيث انهم كيدخلوا بزاف ديال الفلوس بهادشي. ديك الساعات ديك بيبل ضرب على ديك اندي كيطايف، دخل مع داك خونا الاخر وبداو باغيين يكبتوه. بقاو دقه فيا دقه فيك، ولكن غيبان بلي داك اندي عنده ما يقول، وشد لك هذاك خونا فرشخو مزيان. صار خونا بالعضلات ديالو والو، ما دار معاه حتى حاجة، فرشو خلاه مكسل تماك. والخونا قال لهم يحبسوا المطايفه بحكم انهم صافي راه قتلوا. المهم داك اندي بدا قصد داك بيليك وقال لي نتلاقاو الليلة. دار عند كايل حتى هو، وكايل ما تسرطاتش ليه، مشى عنده ضربو بواحد الكروشيه، جا واحد صاحبو اخر حتى هو فرشخو، وكان ممكن يراودهم بجوج، ولكن من تجمعت عليه العصابة كاملين وكلوه ماكله الطبال نهار العرس. البوليس جاو عاوتاني شدو كايل داو الانفرادي، بالحكم انه عاوتاني هو اللي بدا المطايف. صاحبنا دخل داك الانفرادي وغيبان بحال شوية فربل، ولكن غيقرر انه يبدا يتريني باش ملي يخرج يلعب في سباركا ويفرشخ لك بنادم. بدا كيتريني، خرج من الحبس حتى بدا كيتريني، I mean بغيت نقول زعما الانفرادي. وخونا عرفتي ولا بحال شي دبابة، صار هذا تصرفقك بحال ضربك بمدفع. صاحبنا حتى في وقت الراحة كان كيدور وكيبدا يدير ال footing وكيتريني. راه خونا نقول لك عرفتي كي ولا راه ولا بحالي، صافي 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 ما قلت والو. المهم دخل مع اندي في سباركا وبداو كيتموا ويا الكراسن. صاحبنا مع اول مرة يدخل سباركا كان شوية مدهشر، واندي في الاول غمق عليه، شدو وكلو ماكله الطبال نهار العرس. كيخشي ليه دور ليه راس المال وفوق واحد الحديدة، ولكن شدو كايل بواحد العضه من عنقو ما طلقوش مده مول الامانة امانته. ديك الساعات خونا بحال فربل ولا بحال شي وحش اللي كيدخل مع ديك سباركا كيشدو كيفرشخو مزيان، ولا حتى واحد ما بغى يدخل معاه. كنقول لك كيقتل لك بنادم بحال كيقتل في الدبان، وانتم ما بغيتوش يبقى درويش، ها هو دابا شدكم كيفرشخ فيكم واحد بواحد. المهم صاحبنا هو راجع في حالاته، غادي يضرب على واحد الحارس كيفيق في هذاك بيليك، وهنا غنعرفوا بلي شدو واحد خونا اخر عاوتاني فرشخو مزيان بالعصا وتكرفس عليه. ولكن صاحبنا ما شدوش خاطرو يمشي ويخليه تماك، دخل عنده وسولو مالك، قال ليه شوف نطلبك عافاك غير حبس الفايتات وما تبقاش دير هادشي وما تبقاش تخرج على المبادئ ديالك. ديك الساعة دا مول الامانة امان. صاحبنا مورا هاد الهضرة هادي تاثر بزاف، دخل مع واحد خونا في واحد الحلبة اللي كان اصلا خونا محلف عليه حيت قتل ليه اندي صاحب. صاحبنا بقى غا واقف وكيتنطط للطق، حيت كان عارف بلي خوتنا اللي الفوق كانوا كلهم مقمرين عليه. والمدير قال لواحد البوليسي سولو مالو، مشى عنده سولو مالو، قال لي ما غنطايفش. هو يشدو ربطو في الساحة تماك وخلاه وقال لي غطايف بز منك. صاحبنا تا هو معاكس، بقى واقف تماك مده ديال 7 ايام، لا ماكله لا شراب لا حتى حاجة. والحبيسيه كانوا كيدوروا ويشوفوا هادشي كل نهار. واحد النهار تا هما تضامنوا وقال لك اسيدي حنا ما غنطايفوش، بقاو تلعبوا بينا حنا تدخلوا بينا الصرف. دوك خوتنا ما عندهم ما يدير. مشى خونا عند المدير قال له واش نقتلو كلب باش نخليوه عبره قدامهم، قال لي ما تقتلوش، لا قتلتيه غيموت شهيد. خونا المحساد المؤسسة صح. المهم قال لي ما تقتلوش غادي يموت شهيد، وديك الساعات هو اللي غيصدق رابح. عيدوا ليه ال plan، داو السبيطار يتعالج، موراها دخلوا عاوتاني الانفرادي. والله تا حاقدين على هاد الزبل هذا. المهم خونا شاف راسو هذاك الانفرادي مع دخل ضرب جوج دقات في الحيط باش يشوف واش داك خونا باقي محبوس معاه. بالفعل لقاه تماك وهو خارج، غيبان باللي خونا جمع كاع المساجين تماك وقال لهم ضربوا على كايل غيطرا لي دابا. خرجوا قدامهم وطلق عليه واحد خونا، راه شادينو ثلاثة ورابطين ليه وجهه وعنقه، لا باش تشدك ودع معلم. كايل غير شافو تماك عرف بلي خونا غادي يبغي يطايف، وهادشي اللي مبغاش يدير. طلقوه عليه، وخونا شنو غيدير؟ اش كتسنى يدير؟ راه غيهرب، حيت انت الطايف هذاك هو الهدف ديال المدير. هارب ليه هارب ليه، وداك خونا كانوا شحال مسدين عليه، واحد عطاه شنق عليه، ضرب دقه في الحيط، الاخر ضرب جوج، عاود ضرب دقات في الحيط. وهنايا غنعرفوا بلي هاد الحبيسي هو اللي كان معاه في الانفرادي، كان كيفوج عليه، كان كيحيدو يخرجو من العزلة اللي كان فيها. صاحبنا ما جاتوش خاطرو يقتلو، داكشي علاش شدو دافع عليه. ومنين المدير بغى يقتل كايل بالفردي، داك خونا تلقى الدقة وشدهم، بدا كيدلع فيهم يفرشخ فيهم مزيان، ولكن في الاخر مات. المهم السجن ديك الساعة تحلوا ليه البيبان كيفاش ما عرفت، وما يخرجوا مساجين ونوضوا الروينه. ولكن مع صحابنا كان عندهم الاسلحة دغيا كيطروا على الوضع. غير برك مع داك النمرة 451، داك العزو اللي كانوا كيخلعوا به وداك النهار كان باغي يخنقو، وقال ليه بلي كاين واحد الطريقة تهرب منا من هذا الحبس. قال لي كيفاش ندير؟ قال لي ضروري الطايف. صاحبنا اللي غادي طايح مع داك خونا اللي كان حاقد عليه، وكنقول لك فرشخو مزيان. ولكن مني داوه باش يقتلوه، ديك الساعة داك الويل خدا واحد الطوموبيله ديال الجنرال اللي كان جاي يشوف المطايفه، وهبط من واحد الفتحة كانت في الارض، دخل عليهم من الجهة الاخرى، بدا كيكسل فيهم واحد بواحد، وكايل تا هو عاون طيح دوك خوتي اللي كانوا غادي بيه باش يديو يعدموه، وهز عليهم السلاح وقال لهم غتريحوا ولا ندقدق لكم الشقفه ديال راسكم. هز الخاتم ديال خطيبته، طيح عليهم واحد الطوموبيل خلاهم كيتعذبوا. وداك العزو عطاه شي دوسيات، قال ليه خرجهم وانا غادي نتسناك انا باش تخرجنا من هذا الحبس، حيت الا مشيت انا وياك ما كاينش اللي غادي يبقى شاد العكا هنايا. ما عرفتش الصراحة علاش دار هاد الحركة هادي، ولكن المهم دارها. وانا مع الطوموبيل ديال الجنرال وضرب الحطه، ما جراوش معاه كاع، قدر انه يخرج من الحبس، وخوتنا كاع ضربوا ليه التحية. المهم انا غير سيدي الفيلم ديالنا، نتمنى يكون عجبكم، باش ضرب معكم واحد like و subscribe، ما بقى لنا والو 1000 abonnés. الله.